يتجلى بسجايا مولاه، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. صبغتك اللهم لتبقى وعليها ألقاه، نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. يسعد لي مساكم صبايا، ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. واليوم رجعت لكم فيديو جديد وروتين جديد مثل ما انكم شايفين. وقبل ما نبلش بالفيديو ما ننسى الصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد، والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لحتى يصلكم كل شيء جديد. وطبعا مثل ما انكم شايفين هون فوق الصبح عندي غسيلات يبسانين لميتهم. واليوم طبعا عازمة اختي وولاد شابين عندها وولاد اثنين، عزمتها لعندي على الفطار. وطبعا هلا رح احوس حوسه هيك خفيف بالغرفة لانه هي ذاتها نظيفة، بس رح احوس عليها حوسة بسيطة، وبعدين بدي انزل على السوق اجيب. الله يعيدوا علينا وعليكم بالصحة والعافية. ومثل ما خبرتكم رح أجيب كم غرض، وبحب أرحب بالكل شي مشتركين جداد، بقول لهم أهلا وسهلا فيكم، نورتوني بقناتي. وبحب دعم، يعني كتير بدي أتشكركم على هالدعم اللي صار بآخر فيديو. بس اللايكات يا بنات، أمانة أمانة بتشوف الفيديو يعني ما بتخسر شي إذا حطت لي ال like، هو اللي بقوي الصفحة وهو اللي بخلي الفيديو يعلى أكتر وأكتر. خلي لي قلبكم يا رب. هيك يا صبايا بلشت طبعا هون أجهز. أنا كتير بحب أطالع هيك قبل بشوي مشان تحل وقلبها. شوفوا إذا فورا طالعناها وحطيناها بالصاج عبضل قلبها مبوظ، بس هيك وقت البطالعة قبل بساعة بساعتين ما بيصيبها شي. ها على مسؤوليتي. هلا بتشوفون بعد ما بقليها، هلا بتشوفوا بدي اقليلكم اياها انا وعم بسجل لكم الفيديو. ايه، وان كان السمبوسك نفس الشيء، انا فضلت انه اطالعه قبل بشوي من الفريزة احسن ما انه شلون بدي اقول لكم انه هيك من الفريزة على الصاج، لا ما عم بيعطي نتيجة كويسة. كمان طبعا بتعرفوا انا عاملة ششبرك، هلا رح ادير شوية ششبرك. هيك هلا رح اخفقه شوي، شوي على النار، ما رح اكتر لانه اولاد اختي ما يعني ما انصح بهن الششبرك، فرح اجيب لهم فروجه مشوية ونحن رح ناكل الششبرك والكبه المقليه والسمبوسك، بنحبهم اكثر. ياي ما اكوسه هيك انه تفرزي تجي هيك على غفلة تلاقيه، ياي ما اكوسه. والله يا صبايا مثلا وحده مثلا باكر يوم فاضية ما عندها شيء، والله جهز لها هيك شوي حطها بالفريزر، شقد من هي بضل ما بصيبه شيء. والله شوفوا هلا ها جيب عندي سطل لبن، ها بس درنا هالسطل اللبن، اوف طلعوا ما اكوسه، ياي ياي ما اكوسه والله. وخصوصي وحده اذا تعبانة جاها ضيف فجاة، اي والله طلعوا طلعوا ما اكوسه، طلعوا بنات والله بشهي القلب بصير، طلعوا تقولي تازه، شايفين هيك. لا عملت كويس يا بنات، انا بكويه بزيت بلدي صراحة، انا ماني من ابدا. احتمال استخدم الزيت النباتي قليل، للضرورة الضرورة القصوى استخدم الزيت النباتي. بسم الله. يا عين على الصلصة يا عين. هيك رح اعيد شوي، احطها هيك على وش الصحن، طلعت طيبة من التكواي. هلا هيك وقت بدنا نسكب شوي. تمام، تلاقي الششبرك ما مبين لونه. غير على التكواي. صبايا بعد ما استوى ان شاء الله صار بشهي، والله صار بشهي ان شاء الله. صلوا على النبي. طبعا مثل ما شفتوا يا صبايا بعد ما طبقت الششبرك والله كتير كتير كان طلع ممتاز، ما بتحسيه ابدا انه كان بالفريزة. وطبعا هون بلشت رح اسوي شوية كبانات. طبعا يا بنات اخر ربع ساعة بتحسي بشن الهجوم، والله ما بعود بتذكر شيء. طلع السمبوسكات ما شاء الله بشهوا، طلعوا مقطسهم بالسولو، طلعوا ها تقولي هلا عملتيهم والمعلقة، شايفين شلون؟ بنجد على هالمنظر. بس عجقت مع قبل الفطار ما بصير بلاها. هي غوالي عن سمبوسكات، يعني شي غير شكل، والله بتحسي شي غير شكل. واحلى شي انه مالك تعبانة، عرفتوا؟ يعني فايقه انا الساعة 3:30 يمكن، لا 3 كمان، فايقه بال3 لحقنا كل هالاكلات. شايفين لي على هالكبه يا صبايا ولونها. بنات انا ببل ايدي زيت، شايفين شلون حاطه زيت؟ ببل ايدي زيت هيك مشان ما تنشف، وبتضل تعطي لمعة غير شكل. شايفين طلعوا ايدي هذا كله زيت. هيك هلا هاي رشة البقدونس ما بصير بلاها. اعذرونا على الإضاءة شوي يا بنات. وصبايا مثل ما انكم شايفين هيك كانت سفرتي. بتمنى صبايا تكونوا شفتوا الفيديو لهون، ما تكونوا تخطيتوه. بتمنى دعمكم، لانه والله القناة هي باب رزق والله العظيم، ما هي انه باب للتسليه او شيء ابدا ابدا. وطبعا هون بعد ما فطرنا هون رحت لعند، نزلنا على السوق طبعا لحتى نكفي شراء. طبعا ضليت انا وهون انا عند بطحيش. الصراحة ما يعني ما لقيت شيء ابدا ابدا عنده شيء حلو، بتحسي الموديلات كلها لساتها قديمة هيك، ما بتحسوا عاديات. يعني انا هون عند بطحيش بس بتحسوا كتير شي عادي، يعني بده شي كمالي، ما شي صبايا. ايه شوفوا هلا هيك، هاد شغل بنتي هنادي مدلعن كتير، هاد هيك كتير مدلعن كتير حلو. ها هذا شغل هنادي، هدول كتير حلوات والله، هيك حلو والله احلى، حلو القميص. ها هلا بطحيش عندها تشكيلة كبيرة بس بتعرف لسه ما هي ستايلها. ها هيك تنورات هيك. هيك ما بعرف ترتاحي لشي. ما عم دور يعرب سترايا اما عبلوزة، ما بعرف هيك. هلا شوفوا هيك القصة الصراحة، بس ما طلع حلو على اللبس ابدا ابدا، بس لا ماشي كتير تقيلة وكويسة. بس هاد البروش كتير حلو، بس حسيته بسمن كتير بسمن. حتى هاد الموديل نفسه هيك هيك. شوفي هيك القماش تقيل تقيل، في تقل بالقماش هيك، في هيك. بس عم حسها مع على اللبس. وهيك يا بنات هيك قصة هيك بجنن بجنن على اللبس، بس المشكلة صار علي كتير كبير صدقوني. أخذت زيتي، أخذته زيتي بس كتير طلع كبير علي والله، تقعدي انقهرت. شوفي هيك فيكي تاخدي هيك موديلات كتير حلو، في كتير موديلات بس الصراحة ما حبيت غير هاد. لا والحلو انه كله صار سيفات، طلعوا صار يحطوا سيفات سيفات، شايفين؟ صاروا يعرضوا انه هيك سيفات. كتير حلو المحل. وين طيب، وين طيب؟ والله يا جماعة هون الأجواء بتجنن بتجنن جد، ما بتشبعني الأجواء هون. هلا الصراحة أنا عجبني هي، ما بعرف انتو إيش رأيكم؟ لقيته كتير حلو، حتى بتحسي إنه هذا في ألوانه هيك، الأسود هيك. صراحة أنا يا أسود والسماوي كتير حلو. هلا هدول ألوانه. هيك هيك أنا بروح وبجي. هلا هيك كتير حلوة هيك هيك يعني دلشة كتير ما حلو. شايفين يا صبايا طلعوا الموديلات والشركة روبينا، عرفتوا؟ هلا الحلو بالموضوع هون انه شركته روبينا. طلعوا على الكحلي، طلعوا على اللون الكحلي والله العظيم يعني جد بجنن. هلا هاد محل اليمامة هون، اللي بحب يسأل عن المحل صالة لفوق، تمام؟ هذا لسه ما انعرضوا على فكرة، شايفين؟ صدقوني كتير أكابر، كتير كتير أكابر، كتير أكابر طلعوا. حتى الألوان كتير حلوة، أنا كتير حبيت الكحلي الخمري، شايفين على الخمري كتير في شي حلو. أنا عم شلكم الموديلات اللي حبيتها على فكرة، يعني شايفين هيك، شايفين هيك كتير كتير أكابر من جد. هي الصالة صالة اليمامة كتير أكابر. بقول يا صبايا طبعا هاد اللي اخترته بعد ما فتنا مع بعض بالسوق. اتمنى تعطوني رايكم اذا حلو او لا. هلا الصراحه كتير يعني شفتوا كتير فتلت، الصراحه يسمنوني هداك الكوي وهيك اللياقته هيك له على صدره عقده ريبانه، كتير كتير يسمني، وخصوصي الكوي، بتعرفوا الكوي بسمن. ف لقيت هيك احلى، ويعني والله هو روب سترة، عرفتوا يعني قدام ولاد حماي ولاد سلفتي. إيه وهيك لقيت هي التحلاية هيك على هالصدر كتير حلوة، موديل نازل جديد، فما بعرف على قياس كتير حبيته واخدته. بالنسبة للسعر اخدته ب950 هيك والله. ومثل ما شفتوا انا صورت لكم انا ورايحة عند اليمامة، وطلعت على المستودع لفوق. فهدول الصراحة هدول الكنادر ما هو لسه عم نزلن على الصالة. فقام قال لي في موديلات جديدة، قلت له كتير حابة أشوف الموديلات الجديدة. والله طلعت وفعلا أحلى من تحت وكتير حبيتن. إيه كمان بتمنى تعطوني رأيكم. وكتير ناوية إنه أجيب المانطو إن شاء الله كحليا، الله راد، هيك عم بقول إن شاء الله. وطبعا هيك بكون خلصت أنا مشترياتي. عقبال كل سنة إن شاء الله وتضلوا طيبين. بتمنى تكتبوا لي بالكومنتات انتو اشتريتوا ولا لسه، خلصتوا ولا لسه. من جد هم الحمد لله رب العالمين خلصنا. عقبال كل سنة وتضلوا طيبين يا رب، وعيدوا علينا وعليكم بالصحة والعافية. أمانة ما تنسوني من دعمكم، ما تنسوني من لايكاتكم. أمانة أمانة يا بنات، اللايكات كتير كتير بتهمني وكتير بتهم الصفحة وكتير بترفع الصفحة، بترفع القناة. خليلي قلبكم، بحبكم كتير. بشوفكم بفيديو جديد بإذن الله.